اذا في حصة اليوم كما عودناكم مشاهدينا الكرام، راح نتكلموا على الاحداث، مستجدات البطولة الوطنية وكذلك الكره الجزائرية عامه. والحديث الاول راح يكون على قضية الرشوه. قلت لك il y a deux catégories، كاين le trafic d'influence وكاين الرشوه. سي قرباج وروراوا ils doivent rendre des comptes. C'est un championnat biaisé. ما تهدرش على روراوا سيدك، ما تهدرش على، ما تهدرش على روراوا. كريم، كريم حر انه يتكلم. كيف روراوا؟ هذا تهدر واش تحب. ما تدخلش روحك محمد، يرحم بابك يا اخو، ما تدخلش روحك. سقسيني انا نهضر على روراوا. بصح ما هدرش بصح. هو اعلامي journaliste يا محمد، journaliste، journaliste يهضر واش يحب. كاين حاب يتحصلها فيا انايا. انا يا joueur كيما انت، لو كان تسيبني انا نهضر على روراوا. انا قلت الكره الجزائرية بصفة عامه. عندك حتى معانقه انت. heureusement ماشي. ما عندك حتى معانقه. mais d'abord مدنا ليا parce que دوك نصرعك انا هنايا، راح بعد. لا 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 لا. والله ما دير والو. روح عليك. لا لا لا. لا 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 سكرك. كي لحقنا للضرب وكذا خلاص. نقعد من هنايا. لا لا، نهضر معك منا محمد، روح نهضر معك. محمد، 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 اسمع لي صح. محمد، ما تجيش معاه انت محمد. دوك حبيت تحصل فيا، دوك انا ما جيتش. معاه. جيت معاه محمد. يا قبيح، هذا معروف في l'Algérie. انت بالك عندك بزاف ماكش تبع روحك. قبيح؟ انا قال قبيح محمد، انا قال قبيح محمد. ماشي تمزح، ماشي تمزح. انا يكتب قبيح في الدنيا مع الدولة. يا كريم، ايش بيت بدك تسمعني؟ هذاك بلي رايح انا لكم ماشي واقف، نروح ولا ماشي ونروح. انا جالي محمد. نروح parce que ماشي هكذا. محمد، انا نروح. يا كريم، يا كريم، ما نروحش، والله ما تروح. انا على جالك صح، تكلمي روحك ولا ما تكلميش؟ خلي، اسمع، دير روحك بلي ما شفتوش. والله خليه يهضر وش انا والله ما على بالي به. في وجه هادو الرجال. هذا مخرج هذايا، ما تضحكش عليك. تضحك عليا؟ اسمع. والله لا لا، حيد تضحك عليا انت. يا ودي وش بيك مخرج هذا؟ وش بيك؟ اسمع، دار مع الناس كاع، دار معاهم يا سيدي احمو. c'est grave là، c'est grave. عطيني كاس ما، خاطش راح نتغاشى على بالك. هنا كاس ما. عفوا مشاهدينا الكرام، مرة أخرى نرفز شوية في البلاطو، ولكن نعود للنقاش. ما كانش عندنا فريق وطني حمو، نحبوا ولا نكرهوا. اليوم عندنا منتخب جزائري محترم. كان فريق وطني، علاش ما كانش فريق وطني؟ انا قلت ما كانش فريق وطني. انت يا قلت ابو كي جرى ورا وجه، لا لا، كان فريق وطني. ما كانش. الاول كان محمد. لا لا، ما كانش فريق وطني. لا لا، بليس، واش من فريق وطني؟ واش من فريق وطني اللي كان؟ كان غير 82 اللي كانت، وكانت فيها حتى 82، كانت مور 82 كانت كاينه، مازال مور 82. وين هذا؟ وين جايك دوك ال point de vue تاعي؟ واليوم اصلا راني جايك يا، خليني نكمل دوك. انتم كي تهضروا محمد راه هبل ولا؟ يا محمد، انت كاع الناس عندك، كاع الناس عندك مرض. خليني نهضر معاك. وعلاش؟ اسمع يا كريم. راك شارب الدواء ولا وشنو؟ كاع نشربوا الدواء وكاع انت عندك كاع يشربوا الدواء. تعرف ال football محمد، راك تعرف ال football. خليني ما يعرف. خليني دوك، حبيتوا تقطعونا، خلوني نكمل لكم الهضرة تاعي. او سبحان الله العظيم يا اخي، الناس باش على بال حنا واش رانا نديروا هنا؟ رانا نهضروا في حاجة logique، اما انا نهضروا في الصراحه، ماناش نكذبوا على الناس. انا نعرف محمد، انا ما نعرفش. انت كي تجي ديالتك اهضر على روحك. كريم، خليني نهضر على دالتي هنايا. انا دالتي، خليني نهضر. ثم انت تحب تهضر واش نحب انا، واش نحب انت. ماشي يا كريم، ولا هكذا. كريم، انت واش راك شارب اليوم انا؟ انت واش راك شارب؟ ماشي احنا واش رانا شاربين. قول لي انت واش راك شاربك؟ خالعني، على بالك بلي اليوم راك خالعني. عمري ما شفت بلاطو كيما تاع اليوم. على بالك بلي راسي راح يضرب. واش بيك كريم اليوم؟ واش بيك؟ فاهمني، واش بيك؟ حبيت يفهم واش بيك اليوم. حبيت يرحم والدي كريم، نعرفك عاقل، نعرفك متربي، اليوم واش بيك؟ ناري عندك اخلاق، ما تهدرش. لو كان ما نهضروش معاك ما تهدرش يا كريم، ما نعرفكش. اليوم واش بيك؟ فاهمني غير واش بيك، قول لي. اي بصح محمد، انا ماشي في هذيك الباب. انا قلت لك بلي كانت فريق وطني. كي تجي دالتك اهضر واش تحب. خليني نكمل هضرتي وتهضر واش تحب. انا مصطفى مضاري معاه، نعرف نقاحرو. محمد، دوكا كي حبيت دار معايا محمد، صلي على النبي يا محمد. انا ما دابس معاك كي كنت صغير، دوك ندابس معاك انايا. انا راه عندي استدراري هنايا، ندابس معاك. خليني يرحم والديك خلاص. ما تنرفاش، ما تنرفاش مصطفى. دي خويا كريم، انا مانيش على بالي، على بالي. كريم خويا، واش بيك يا اخي؟ انا قصارين، نعجد كنت طفلين، نعجد كنت ثاني نهضر واش نحب. انت دوك البارح وليد خويا، واليوم تقول لي علاش تهضر؟ بصح محمد، راك فهمتني يا محمد. يا ودي شكون اللي تهمك؟ يا ربي، شكون اللي تهمك؟ خزر فيا، واش بك انت اليوم؟ واش بيه؟ وشوف، ما تزيدش تهدر. اعطيني كاس ما، اعطيني كاس ما، اعطيني كاس ما. اسمع، خذ رايك، والله غير انسان وليد فاميليا، والله وتشوفه برا غير ما تامنش. يا ودي هذا ولا انا. هاك شرب، شرب، اشرب شوية كاس، اشرب، ها اشرب، اشرب، اشرب. خلاص يا واش بك يا كريم؟ بصح محمد انا ما تهدرش، نهضر واش نحب، واش دخلك؟ والله العظيم هذه هي، كل واحد يتحمل المسؤولية تاع الكلام تاعو، خلاص. كي تجي دالتك وهضر واش تحب. انا ما قدرتش ندير كريمو، ما قدرتش نقولها لك يا خويا العزيز، ها وقالها لك يا سيدي. احكم قدرك، انا نهضر معاه برك، هذاك مصباح ويتشرع عليا ويهضر. انس، الله يسترك يا انس، يا انس، يا انس، يا انس. يا ودي خلاص يا ودي، ما يا محمد، والله محمد. انا شنو وش خلاص، لا لا لا، خلاص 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 خلاص، هذه خلاص خلاص كريم، خلاص خلاص كريم، ما عندك ما دير، خلاص، في خاطري يا كريم انا، خلاص خلاص يا ودي، ريح. تعرفوا هذاك انت؟ يا ودي يا ودي. Fort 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 والبالون راه يدور. نهضر معاك، نهضر معاك، تضربني هكذا بالعصا وانت هكذا تجبدو باش يضربني، خزروني هكذا تجبدو باش تخزروني، خزروني باش تطيح فيا انا. والله ما جدو كاع. حكمتني انايا باش يضربني هو. ما جبتو كاع، انا كنت نهضر معاك يا اخي هكذا، انا والله ما جبتو كاع، واش حكمتني وديتني باش يضربني هو. كريم، واش بك خويا؟ واش بك؟ انا حبيت نفهم واش بك خويا، رانا هنا على بالك بلي الصحبة تاعي تاع بكري مرضت درك، على بالك بلي مرضت. والله يا كريم غير خلعتني. واش بك كريم؟ واش بك؟ هاك اسمع، عطينا كاس. واش بك خويا؟ واش بك خويا؟ ها واش بك؟ خلاص، واش بك خويا؟ لا صاحبي خويا، واش بيك؟ فاهمني واش بيك؟ رجع نديرو l'émission، خلاص. بسم الله الرحمن الرحيم. مرقي. زقت لي فيه. بزاق تشرب داري، تشرب البزاق تاعي درك. زيد زيد ثلاث مرات واشرب مليح يا اخي. نشرب معاك انا من بعد ثلاثة، السنة déjà ماما قاعد ماشي واقف. سمح، حسبتني. زيد، الماء يحصل لك. اسمع، هاي نبداو l'émission. ريحت؟ هاي خلينا نبداو l'émission، يرحم والديك، والله غير بعدين يضحكوا علينا. هاي خلاص. C'est bon. مصطفى، الناس ملاح. هيا. هاي روح، هاي هاي. كريمو، ça va خو؟ Ça va؟ الله يسلمك. لاباس؟ خلاص كريم، هو خلاص، هاي. اذا نمر الفقرة الاخيره. محمد، الفقرة الاخيرة هي عبارة عن كرسي هنا، كرسي الاعتراف. fort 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 والبالون راه يدور. لو كان نقول لك ان معظم الحكام في الجزائر corrompus؟ شي كاع، سيب ناس صلاح. تشاطرني كي نقول لك انه ما كاش موسم ما فيهش مقابلات ماشي مرتبه؟ انا معاك. خزروني، هل انت عندك عديان في كره القدم؟ لا لا، ما عنديش، ما عنديش. بالك لعبنا، لا ما عنديش. إيه، من نيتها ما عنديش عديان. محمد، محمد. مع باراباس بالك. ولا عدو؟ اللي تعدوك انا محمد. اليوم ولا عدويا هو ولا عدويا، باش انا وليت عدوه. يعطيك الصحة محمد. الله خويا. يسلمكم، يعطيكم الصحة. اروح تفضل، بقى الله سؤال. يسلمك. fort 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 والبالون راه يدور. محمد خويا، في السنوات الاخيرة هذه اللاعبين بزاف لاعبين قدامى راهم متهومين، ils sont accusés par la nouvelle génération justement، واش كنت نقول قبيله، بالغيره. كي محمد يكريتيكي فيهم، en principe محمد ما تكريتيكيهمش. لا لا، بصح انت ما فهمتش السؤال تاع déjà même pas ما جاوبتش. كي نعطيك كلمة ما جاوبتش. كريم قال هذا الانسان يا واش قال؟ محمد، قال لك يا السؤال محمد. كيفاه تشوف les anciens joueurs، est-ce que يكريتيكيو les دركا les joueurs اللي راهم actuellement. انا ما عندي، انا عمري ما كريتيكيك. كريتيكيهم j'ai محمد. pas critiqué انايا. إيه محمد، non، ما تهدرش في كريتيكيهم. بلاصتي كريم، j'ai لا، pas لا، critiqué. انا قلت قبيلة كنت كريتيكي فيهم محمد. غدوه تشوف التلفزيون باللي انا ما قلت لا، حتى لا، شيء. لا، لا، يا كريم خويا، ولا يا كريم يا كريم. محمد. يا أخي، اهدر اهدر يا كريم. نهضر معاه. ها. ما تهضرش معاه، هضر معاه. هو احنا رانا نهضروا، دير معنا la communication على الدار. بتاع محمد، خليتني نهضر. انت كنت تهضر، خليناك تهضر. اسمع، انت تكريتيكي في les joueurs محمد، انا على البريس انت لعبت football فراسي ما تكريتيكيهمش هادو. شكون اللي critiqué؟ انا critiqué؟ اذا تقول احنا ما ديناش، ما ديتش محمد، ديت شكون اللي ديت تراب، ديت في العفرون، ديت في طبله، ديت في بوفاريك، ديت طبلة ديتها، طبلة ديت. شو اسمع، ديت، اسمع، انا عمري ما ديت. ديت يا محمد، في المولوديه ما ديتش. انا ايه، ما طاولش appartement في قاريدي. هذه هضره grave، هذه c'est plus grave. هذه الهضرة تاع قاريدي وكذا، هذه غير قطعها، هذه قطعها. انا حبست en 2004 football، اسمح لي، حبست en 2004 football. j'avais عندي وقت وكنت لازم نزيد نلعب، عيطوا لي les équipes، هاو على بالو بها. رحت لدارنا، j'étais le seul joueur، قعدت فقير نقعد فقير، خدمتي نخدم في شركة وطنيه، ولادي مربين احسن تربيه ومن احسن الدراري اللي يعرفوا يقراوا ومن احسن كذا. كنت تهضر لي الهضرة هذه، اسمح لي، هكذا راح خلاص، راح لي الشو، راح لي الشو، خلاص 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 خلاص، راح لي الشو. je peux pas continuer. اسمع، نحيلي نحيلي هذا هو، خلاص عمو، هو عمو، تعرفني، هو خلاص. اسمع، عييت محمد، الله يسترك، راه نكملوا محمد. يا كريم خويا، ولا نكملوا. ولا يا الله يسترك، الله يسترك. قادرك ونحترمك، وكنت تعرف شيء، كنت سوا غالي عندي. اليوم على بالك باللي ما عرفتش كاع واش صرا لك. انا ما قطعت في لعاب وعمري في البلاطوات، وهاو دائما دابس معاه. انا جاي يقول لي التايا، خليه مصطفى يضرب واش يحب. راك بزقت لي في الكاس محمد، راك بزقت لي في الكاس وشربته محمد، بزقت لي في الكاس وشربته محمد. انا هنا نحس هذه. رقيت لك. بزقتني، ماشي رقيت. كي كنت تشرب معايا في القرعة كنت تلعب، ها ما كنتش نرقي لكم انايا كاع. من بكري نرقي اللاعبين، من بكري كنت نرقي في القرعة ويشربوا كاع من القرعة تاعي. ولينا كاع نراطيو. هذا ال contraire، لازم يهضر ال contraire تاعي، لازم ما يهضرش هضره. هل صارت لك خطره في la carrière تاعك انك كليت رمضان في ما كنت تلعب ولا؟ certes، كنا نلعبوا في ايام كانت سخونة شوية الدعوه، certes كانوا كاين لاعبين يقول لك لازم نشوفوا مع الامام باش يقولنا، ولكن احنا من الناس اللي صمنا رمضان ولعبنا في رمضان. impossible، impossible يجوز رمضان بلا caméra cachée. هذيك caméra cachée، قول والله غادي تبدا caméra cachée. انت داخل فيها مصطفى، خسارة عليك. قول والله غير caméra cachée. حمو، امانك والله مازال نهضر معاك. يا يما لا حمو، انا نرقي له وننزل كريم هكذا، يعطيك الصحة. دوكا نسيني لك البالون وكذا، وكي نخرجوا نهضر معاك. واش ثاني؟ واش اليوم نهار تاع خلايا اليوم. صحة رمضانكم، صحة فطوركم، يعطيكم الصحة.